حمودي، كيف حالك وكيف اصحاب شبابك؟ والله حمودي الدنيا تروح تمر مثل. ايه حمودي، احكي لنا قصة شغلة والله، خلينا شوي نضحك ونفرح. والله شي يوم كنت عم بمشي المدرسة، ما شفت اثنين ولاد اجوا، الولد قال لا بطلع، وصار ياخذ مصراتي. انا شو عم سوي شو عم سوي؟ بعدين قال دفشت ولد، رفيقه الثاني دفشني، انا دفشته. لا عمى، ليش ما نصحت لي؟ وانا كنت نفس الصف كنا. ولد كنت ما في، يلا ماشي على القصة. دفشت ثالث من الطرف الثاني، دفشته نط، انا نط، انا نطيته. بعدين ما وصلنا كرمرش، وقت اجينا كرمرش اخذنا مرش، اخذنا بوظة، اخذنا باجة، انا جينا ولا لا لا لا. ايه والله يا حمودي، لك شلون تروح على كرمرش وخيط بوظة وجيتوا؟ والله كان ما في نفس اضحك يا حمودي، خليتني اضحك. احنا القصة اخذنا بوظة واخذنا بوظة، انا سامي لبحنا، انا اخذنا البوظة وحسناها مع بعض، وحسناها مع بعض هذه الدنيا وهذيك الدنيا اخر دنيا. طب حمودي فيك شيء؟ هالسكينة شايفه هون بتركيا في سكاكين هذول هيك صغار، ما بسوريا ما شاء الله بارك الله هيك كل واحد هيك. ايه كنت ماشي وحطه بجيبي تمام، امشي وما شفت من هنيك اجوا 10 اشخاص كل بايدهم عصايات شوي بتاع طيب يعني بزوا خصره عم يمشوا. قلت له شو بصير؟ شو بصير؟ بعدين اثنين اولاد بلشوا يمشوا ويضربوا على راسي، انا راسي انفجر من كثر ما يضربوا، انفجر يعني صار خلقي، من كثر ما صار خلقي من هون طلع من هون. ايوه وعي محلك، اذا كان داري بينك لحظة كنت ميت. حاج تقول لك كذاب، رب العالمين بيقول كذاب عدو الله. هل صرت انت عم تقول له كلك كذابين؟ هلا انا بعمل لك قصة وبسد علي ان شاء الله. بيوم من الايام انا واستاذي. أيوة. وقت كنا على كرمان مرج، كنا راجعين، كنا عم ناكل بوظه، وقت رجعنا عم ناكل بوظه ما شفنا قدامنا في خبز، خبز كان كبير كبير عم يمشي عم يجي علينا عم برقد هيك، ما عليه كان عم برقد. الخبز عم برقد عليه. ايه عم برقد خبز عم. ما شفنا نحن رقدنا، وقت رقدنا اجى محمود جان، محمود جان وقت يرقد محمود جان، محمود. شفنا ابراهيم بطاطس، وشفنا ابراهيم بطاطس، انا كمان سلاح ضربت على نص عينه، مين ضرب على عينه؟ انا ضربت عينه، بس كذب قالوا وهذاك الشرطة قاعد ضاربه، وهذاك الشرطة اجى قال صاير يقول علي، كمش العصاي وصاير يقول. لا عماش قد عم بيكذب، قال اجى خبز وبلش يرقد وما فهمت شي عليه، شو حكى ما فهمت شي عليه، قده كذاب يا كذاب. بعدين كمش خبز عملت شاورما واكلنا شاورما. والله يا حمودة اشو ما قلت اشو ما حكيت كله ما فهمت عليك، بس كنت عم بستنى، بس فهمت ابراهيم بطاطس، والله العظيم ما فهمت شيء. وفهمت اخر شيء انتم اخذين خبز وعملتوا فيه شاورما، بس ما فهمت شيء. هذا دايما بس بيفوت منازل النجوم، هذا بتعرف على اغنية منازل النجوم؟ بس هذيك بيفهموا. منازل النجوم، غني لنا غني لنا. بلبلي ليه هذا بالمصير ما لخي عبول عبول بنزل النجوم، ما عمول بلبلو. غنينا كان غني واحد. ايه غنينا غنينا والله صوتك بضحك، يعني صح صحيح بتغني بس بضحك. سالمة جدان بالبو لا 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 لا. هلا فرحت حمودة؟ فرحت فرحت يا حمودة فرحت والله، صوتك بضحك على السوا. ايه يا حمودة والله بدي افرجيك صوتي كمان، الصوت الحنون. نزل النجوم 7 سماوات من 7 وماسكن. ما بك اضحك عليك. لك انا كان جا عقلي شد غنية بالسمارات، كان عم بضحك على رفيق اولي. ما تفرح، انا صوتي احسن من صوتك. خلاص خيو انت صوتك احلى من صوتي. لك see قميصي احسن من قميصك، ما تفرد فينا قميص. لا اذا مشيت عادي كمان ما بصير. يعني ايش صار يعني؟ هلا هذيك قميص وهذا قميص نفس الشيء، ايش دخلوا هذا احسن وهذاك احسن؟ يعني عم تغار بيجامتي احسن من بيجامتك؟ استغفر الله العظيم. خلص خيو، انت لبسك احلى من لبسي، تمام؟ ايوه هيك بدي اياك، يعني انا احسن منك من كل شيء، بكفي. سي انا عندي بطلات اكثر منك. لك حاش ولك انت كل شيء احسن مني، احسن مني.